ما يضيع. السلام عليكم الاخوان، نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير، والله يحفظكم والله ينصركم. اليوم جيت نهضروا شوية على هذاك المؤطر، حاشا انه يكون مؤطر مثل كيقولوا ديال اناسي بانه مؤطر، و كما كيقولوا راه كيهضر بدروك على التربية والاخلاق والدين. هذاك ما عنده حتى علاقة لا بالتربية لا باخلاق لا دين، لان هاد الوليدات حنايا راه عشنا معاهم دابا واحد 13 عام 14 عام مع هاد الوليدات، الحمد لله حنا كنديرهم وليداتنا، ماشي وليداتنا بالفم، عا سميت وليداتنا، حنا دايرين وليداتنا وكثر من وليداتنا. ماشي في ال terrain، ال terrain حنا راه كنكونوا اب، ال terrain ما كنكونش انا كمؤطر، ال terrain كنكون اب، التأطير بوحدو والتربية بوحدها. غير واحد النقطة الاخوان، لان هذاك الشيء اللي دار هذاك السيد، وكنقول واحد النقطة وديما كنقولها، واحد النقطة كانوا كيجيو عندي اباء ولا امهات كيتوجهين عندي باساس انهم باغيين يقيدوا ولادهم. راه اول كلمة كنقول ليه واش كتعرفني؟ كنقول ليه واش انت ولا انت كتعرفيني انا؟ كتقول لي ما كنعرفكش. هو شنو عاد جيت تشوفيني انا جامع دراري وتجي تدخلي عندي؟ راه ما يمكنش. سول على ولدك ولا على بنت ولا على بنتك كتلعب كره دابا، سول فين غتحطيها ولا فين غتحط ولدك. راه ماشي تبالك على الجوق السلام السلام، هو راه ما يمكنش. انا راه كيعجبني شي واحد ملي كيتوجه عندي وكيقول لي مقصود، كيتوجه عندي يقول لي واش انت هو رشيد؟ كنقول ليه اه، راه صيفطني فلان عندك. هذا كيعجبني لان هذاك راه عطاه وعمر لي راسو وعطاه شي معلومات باش انه يجي عندي. اما باش غير تا دايز السلام بانوك الدراري غاديين جوقه هادي السلام السلام باغي ندخل ولدي، راه ما كايناش هادي. وكاين الاباء والامهات الله يهديكم الله يهديكم، راه كاين شي حوايج راه لا اله الا الله محمد رسول الله، راه كنعيشوهم حتى حنا ونعرف فين نحط ولدي. وهاد الحوايج ديال الفلوس، واش كاين شي جديدة ب 700 درهم؟ هادشي راه ما كاينش. هادشي راه كثرتوها وا الاساسيده، راه كثرتو، راه زدتو نغزه بزاف. راه حنا جلسنا سيمانه في سيد رحال 300 درهم، راه الا مؤطر مشاو شاطيه غير 1000 درهم ولا شاطيها 2000 درهم، راه بركة عليه. 2000 درهم راه الخير والبركة. حنا نديرو مثلا يواكلين الدراري وشاربين، انت راه مستافد، راه تكون انت غادي بولدك ولا غادي براسك، انت مستافد مخيم مع راسك واكل شارب على ظهر الدراري. اذا هذا تا هو راه ربح. كون ما كانوش الدراري كون راه باقي في راس الدرب اللي كتسالى، اش غدير؟ اذا الله يرحم لكم، تكيسوا شوية على الوليدات، وردوا البال والاباء والامهات، ردوا البال لولادكم وعرفوا فين تحطوا ولادكم. راه عيب غير النقطة ديال داك السيد، لان ما يمكنش هذاك السيد غيجي مثلا ويتحرش على داك الدري، راه ما يمكنش، لان هذاك السيد هذاك vice قديم فيه، ما يمكنش السلام السلام دري السيد مؤدب غادي يجي غيتحرش على واحد، راه ما يمكنش. ولكن راه داك vice قديم فيه. اذا راه الناس كما دابا خرجوا الناس الاخرين عادوا كيهضروا عليه، داك السيد اللي قال لك راه كيديهم الحمام مع بين الجوج، هذا كيكون الحمام خاوي وهادي. اذا الناس راه كيعرفوه، وها راه ملي كيعرفوه انا من يدوي ما يبقاش ساكت حتى توقع الواقعة حقها هادي وهادي، ونهار الاول ندوي ما نبقاش ساكت. راه خايب خايب زوين زوين، هادو راه وليدات راه ما كيعرفوا والو، راه من راسي وجبد راه ما كيعرفوا والو. المهم هاد النقطة هادي والله يرحم والدين، وكنشكر المؤطرين، الناس اللي مزيانين اللي كنعرفوهم حنا الدراري الاصدقاء ديالنا، لا في اناسي حتى في اناسي، لا سي فؤاد والاخوان، ولا هنايا الدراري ديالنا ديال سيدي عثمان، والدراري ديالنا ديال بن ولا سباته ولا هذوك كلهم كنعرفوهم، حي محمدي وهذا. كاين الناس اللي غايورين على الوليدات، كتلقاه كيبكي على الدري، باغي يخدم به، باغي هادي، باغي يوصلو، ماشي باغي ن profiter فيه. راه كنشوف انا اقسم بالله الا كنشوف انا ناس كيقولوا ما مؤطرين جامعين الزبالة ديال الدراري 300 درهم 400 دري عنده، وكتلقى سروال ما كيكسابوش، كيسالي العام كيبدا يتسلف قهوة ما كنلقى باش يشريها، ودير لهم 100 درهم في الشهر، ودير لهم 600 درهم 700 درهم في البداية ديال العام، وعنده زبابل ديال الدراري، وفي الاخر كتلقاه كيسعى عباد الله. ها الاخوان، راه اللي جاي يلعب، اللي عنده يلعب واللي ما يلعب مرحبا به. راه اللي مهم يا الوليد يلعب، ما نديرش انا ما نعقلش نعقل، خلى داك خليه تلقى راه كلشي، راه داكشي ديال الله، هادي الخير تلقى الخير الحمد لله. حنا راه غاديين وربي غادي معانا. نعطيو كلمة للوليدات اللي تا هما راه عاشوا معايا مول 3 سنين، مول عامين. دابا العام الجاي حنا غاديين، كاين اللي مسيني راه مسيني بشي فرقه، كاين اللي كيجي كيتريني معايا وكيوجد العام الجاي ان شاء الله. وهذا هو المضمون ديال هذا كلشي، والله يحفظكم. وهذاك السيد الله زعما بغيت ليه الغرق، زعما هذاك السيد راه ما خصوش يخرج بتاتا. والله العظيم ما ضرنا، انا بعدا ضرني خاطري كمؤطر، راه ملي سمعتها راه لا اله الا محمد رسول الله. المكالمة. السلام عليكم الخوت. الصراحة تبقى في هذاك الدري، تبقى فيه عقده في حياته. هذاك المؤطر راه خاصو يكون بالنسبة لولاد اب، وخلي لهم فكرة ايجابية في الذكريات ديالهم. و راه حشومه، راه ما خصوش، راه خاصو يتعاقب. وراه داكشي اللي دار في الوليدات راه حشومه، راه ضرني فيها انا خاطري. وراه كاع المؤطرين ما خاصهمش يكونوا مؤطرين، خاصهم يكونوا بالنسبة للوليدات كآباء وكعائله.